بونجور لي في بونجور حبيباتي صافا كي دايرين لاباس عليكم جيسبر تكونوا كاملكم بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي باحوال جيده ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم هاد العشيه ديالي كغادي دوز فقبل جيت نشارك معكم بعض المشتريات ديالي اللي تقديت اللي كانوا خاصيني بما فيهم الشكلاط. كنوريكم واحد لا بتيت ديفيرونس بين هكا الكالا اللي كنقول بروميير شوا دوزيام شوا كيكون واحد الفرق كيكون باين من ناحيه داك الخط ما كيكونش مارون كيكون بيج. هنايا كان خاصني الشكلاط وكان خاصني شكلاط ابيض حتى هو خديت من الصباكيه. وهنايا اللوز افيلي واللوز كونكاسي وشي ديال الفيوتين وبطبيعه الحال سكار كلاسي سبيسيال هكا اللي كنحتاجو في الحلوه اللي زويون اللي كما كنقولوا ما كيكونش داخلو النشا. وهنايا خديت واحد المول اللي عجبني صراحه زويون ورائع. جربت ديجا فيها تشوفوا معايا واحد لا طارطو شوكولا اللي كيجي رائع كيف زعما كيفاش كديموليه وزويون فريمون زويون. البري ديالو 30 درهم. وصافي هنايا كل حاجه كنرجعها للباطا. بالنسبه لهادو ديجا شاركت معكم هاد البيطات اللي كندير في التنظيم كل حاجه باطا. الباطا ديال اللوز الباطا ديال الفيوتين الباطا ديال هكا ديال لي بيبيت دو شوكولا ديال الفيرميسيل ديال الخشخاش ديال الشوفان غتشوفوا معايا كلشي. وصافي كان خاصني شويه ديال هكا الزبده ودانون اللي غادي نحتاج في لي روسيت اللي غندير. هنايا كنوريكم بعض البطاط هذه دايوغ فيها الخشخاش وشويه ديال الشوفان اللي كنت ديجا عملت في لي ميني همبرغر. صافي خلطتهم في ديك الباطا وصافي وهكا كيجيو على هذا الشكل فريمون كيكونوا منظمين وكيهزوا القياس كما كنقولوا وما كيشدوش نهائيا ليسباس. ندوزو لي زانغريديون ديال لا طارطو شوكولا اللي غادي نحتاجو ليها الشكلاط بطبيعه الحال. ليكم الاختيار في النوع ديال الشكلاط. بالنسبه للكالا انا كنحماق عليه دايوغ الخدمه ديالو زوينه لو غو ديالو زوين وبطبيعه الحال في متناول الجميع. الباكيه الكبيره راه كدير 20 درهم تقريبا 900 غرام اللي فيها وزوينه وما كيتحببش معكم وما كما كنقولوا ما كيكرمش ما كيعطيش واحد لو غو خايب. وصافي صراحه هو الخدمه ديالو اللي كتكون زوينه هكا في لي صابلي. هنايا كندوبوه فوق البوطه يديروا في حمام مريم هكا ولا تذوبوه الا ديجا ولفتوا قياسكم ولا الا ولفتوا هكا تذوبوه ديريكت فما كاين زعما ما كاين حتى شي مشكل. هنايا غادي نحتاجوا هنريس تقريبا 3 الباكيات ديال هنريس. يا عندكم الاختيار يا تجمعوه بالزبده يتجمعوه بدانات كراميل. فحاولت نبدل شويه جمعته بدانات كراميل وجا واحد اللوغو اللي رائع بزاف بزاف. حاولت نقص هكا شويه من الزبده بطبيعه الحال راكم عارفين اون فوا تذوبوه بالزبده ولا غتجمعوه بالزبده دايبه غادي تاخذ لكم حتى 150 غرام ديال الزبده وصافي كيبقى مدسم بزاف. حاولت نديرو هكا يكون مجموع شويه التكستور ديالو ولا القوام ديالو يكون مجموع بحال الشكل ديال اون بات. نضيف عليه دوك جوج دانيت اللي كل وحده فيها 85 غرام. هذا دانيت ديال جوده فيه 85 الاخر فيه شي 80 غرام تقريبا نفس العبارات. نضيفهم بجوج ونحاول هكا ندخلهم فيه مزيان مزيان ونحاول هكا نفرتو فوق المول ديالي ونسرحهم مزيان مزيان باش يشد لينا القوام اولا الشكل ديال القالب ديال المول. وصافي نخليوه هكا على جنب. ما تحتاجوش تدخلوه يبرد بزاف ولا يشد راسو خليوه غير هكا حداكم يفيضوا عندكم الشكلاط وديروا ليه كريم فريش اولا بيرلي. راكم تعودتوا عليا كنعوض بيرلي البديل الانسب والارخص وفي المتناول الجميع هو بيرلي الخضر اللي هو نورمالمون جبن طاري فريمون لو غو ديالو ولا الخدمه ديالو تقريبا نفس الخدمه ديال لا كريم فريش. هنايا الا درتو لا كريم فريش فغتحتاجوا كاس اللي تقريبا 200 مليلتر اولا جوج ديال هكا بيرلي خضر. فكنستمروا على هذا الشكل حتى كيشد لينا الشكل ديال القالب. اون فوا كيذوب الشكلاط كذلك كنزيدوا عليه دانون ديالنا ولا لا كريم فريش ليكم الاختيار. وصافي كنديروا معاه معلقه ديال نيسلي الا مطوفه الا ما كانش ماشي مشكل ماشي شي حاجه اللي ضروريه فغير عندي قلت ماشي مشكل ندير واحد المعلقه هكا ديال نيسلي. وصافي كنخلطوا الكل مزيان وكنديروه فوق لاطاخ ديالو وكندخلوهم يبردوا وبصحه والراحه.
ندير واحد العصير المرافق لهاد لا طاغط الشوكولا اللي فيه هكا دي فروي روج. عندي الفراز وعندي الفرomboise، طحنتهم هكا بالليمون وصافي. ديجا شاركت معكم عصير اقتصادي، تقدروا ديروا بالمندرين اولا الليمون، غير طحنوا هكا، تجلفوا مندرين 5 ولا 6 وطحنوهم هكا في مونينكس وتصفيوهم وطحنوا بهم هكا الفروي روج، فهذا كيجي رائع، لو غو ديالو خطير. فمن بين العواصر اللي كيعجبوني. صافي اون فوا كنطحنوا كنقدموا بحال هكا، و اون فوا كتشد لا طاغط او شوكولا راسها كنخرجها من الثلاجه، كنبقى ندير لها هكا دغيساج اولا تزيين. ليكم الاختيار، ديروا بانان، ديروا غير هكا شويه ديال بسكوي فرتت، ديروا فيوتين اولا ديروا لوزافيلي، فهاد الاختيار كيرجع لكم. هنايا حبيت نزوقها هكا بشويه ديال البنان هكا غونديل، ودرت هكا شويه ديال الفيوتين رشيته من الفوق وصافي. تقدروا تزوقوا بفيرميسيل اولا دي بيبيت دو شوكولا بيضين. حاولوا تهرسوا شويه لا كولور ديال الشوكولا، ديروا شي حاجه بيضاء، يا لوزيفيلي ولا كاوكاو افيلي ولا كونكاسي ولا دي بيبيت دو شوكولا بيضين اولا البنان، ليكم الاختيار. فكتجي على هذا الشكل وبصحه والراحه حبيباتي. ان شاء الله لا تختاروا الشوكولا ولا العصير جاو رائعين، فنتمنى انكم تجربوها. راها سهله واقتصاديه ودغيا كتوجد، كتشد تقريبا ميم با ربع ساعه في التوجد ديالها، وخلوها على الاقل واحد ساعه ونص حتى ساعتين باش تبرد وتشد راسها، باش تجيكم هكا سهله في التقطيع، ما تكونش سايله. كتجي رائعه البنات، صدقوني. نتمنى انكم تجربوها وتقولوا لي كي جاتكم، غادي نكون فرحانه بزاف بزاف الا عجبتكم ان شاء الله يا ربي. الاثناء حبيباتي بعد ما درنا الكوتي ديالنا، دزت ندير العشاء اللي غنشارك معكم وصفه اولا وجبه عشاء اللي سهله واقتصاديه ودغيا كتوجد، ما فيهاش بزاف ديال التماره وكفكره جديده. اول حاجه كنحتاجوا بطاطا مقطعه مربعات صغيره، وبطبيعه الحال نديروا الزيت سخن هكا فوق البوطه حيت غادي نقليوها. نعطيكم واحد لاستيوس، ديروها هكا البطاطا حاولوا تخليوها تستقطر مزيان مزيان، ولا ديروها هكا في شي بابيه ولا شي سربيطه، تحاول تشرب داك الماء اللي فيها باش تجيكم مقرمشه وطيبه زوينه. اون فوا كتكون هكا ديجا داخلها شويه زعما باقي فيها الماء، فكتعجن معكم اثناء القلي، ما كتجيش زوينه مقليه مزيان. فكتسخن زيت ديالنا، كنلوح بطاطا دايوغ حدايا واحد البصيله هكا صغيره مشلضه مزيان. غنحاول نشوحها اون فوا تسالي بطاطا من القلي وصافي. يحاولوا يكون حداكم هكا شي طبسيل وفيه بابي سيرفيت هكا شي حاجه تابسوربينا، تحاول تنقص لنا الزيت هكا من البطاطا اللي عندنا وصافي. تاوش عليها حبيباتي، حاولوا تحركوها بحال هكا، نقصوا عليها شويه البوطه ما تكونش مجهده وصافي. ونخليوها تقلع على راحتها. البطاطا ديالي وجدات، الزيت ديالي بردات، حيدتها من المقله اولا الكاسرونه اولا فاش ما قليتو، خليت واحد المعلقه ديال الزيت اللي غادي تشوح ليا فيها البصله واللي غتعلك ليا فيها وتعسل، ونحركها هكا مزيان ونخليها، ما ندير لا ملحه لا والو. وصافي نخليها هكا طيب وندوز. غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، نهرسوهم هكا في شي بول ولا شي جبانيه مليحه، بزار، شويه ديال الكمون، وشويه ديال لي زارب دو بروفانس اولا الاعشاب المنسمه، بطاطا ديال الطون والربيع اولا الاعشاب المنسمه ولا لا سيبولات اللي عندكم، وبطاطا بطبيعه الحال. هنايا الطون ديالي راه هو الزيت ديالو ما حيداش منه، و كما قلت لكم الربيع ولا المعدنوس ليكم الاختيار. وصافي كنحاولوا نخلطوا الكل، نديروا الطون والربيع على البيض ديالنا، نحركوهم هكا مزيان مزيان، ومن بعد نزيدوا عليهم البطاطا ديالنا ونزيدوا عليهم البصيله ديالنا بعد ما غادي تدبل معنا وغادي تعسل، وغنزيد ليهم حتى شويه ديال الفرomاج. ونرجع الكل فوق البوطه، ونزيد عليهم باقي شويه ديال الفرomاج غابي من الفوق، الموتزاريلا ولا الفرomاج روج اولا المازدام لكم الاختيار. وصافي كنغطيهم هكا بالغطايه ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. بطبيعه الحال البوطه غنقص ليها وصافي. بالصحه والراحه حبيباتي.
بعد ما وجدت تقريبا خطيتها واحد 5 دقائق حتى 7 دقائق، كتجي رائعه وكتكون ما لاصقاش. تقدروا ديروها هكا في مقله طفل وتقلبوها من بعد. هنايا زوقتها حطيت هكا شويه ديال الزيتون من الفوق، زيتون كحل. ديروا هكا شويه ديال الزعتر من الفوق ولا الاعشاب المنسمه ولا شويه ربيع، كتجي فريمون معلكه يا البنات. نتمنى انكم تجربوها، راه سهله واقتصاديه ديال بصح. تقدروا ما ديروش فيها الطون، تقدروا ديروا فيها غير الكاشير اللي عندكم. فهاد الاختيار كيرجع لكم، تقدروا تعوضوا شحال من حاجه الا ما بغيتوش. المهم هو المكون الاساسي فيها هو البطاطا والبيض. هذه هي الطورتيه ديالنا كوجبه عشاء. هنايا عندي شويه ديال العدس شاط ليا من الغدا، فحاولت حتى هو نحطوه هكا في العشاء باش يتكل وصافي. كتجي رائعه ومعلكه. نتمنى انكم تجربوها، ونتمنى ان لا فيديو ديال اليوم تنال اعجابكم حبيباتي. ما تنساوش تخليو لي دي لايك ودي كومونتير وتقولي الوصفات كي كيجيوكم. هادو بعد التصاور ديال الغسل ديال اليوم. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. نهاركم مبروك حبيباتي. ميرسي بوكو.